Guten Morgen, liebe Schüler und Schülerinnen. Hallo, أعزائي الطلبة والطالبات. النهاردة إن شاء الله هنبدأ مع بعض ليكسيون 4، الدرس الرابع. عشان إحنا المفروض الدرس ده كنا اشتغلناه السنة اللي فاتت وبعدين تم تأجيله، فإحنا هنحاول نجمع كل المعلومات اللي إحنا نقدر نبقى فاهمين فيها الدرس بتاعنا إن شاء الله. طيب، أنا عندي دلوقتي الدرس بتاعي ماينه فون ليكيتسيون فين فون اتسيمر فون اتسيمر فاز زيت اوف دين بيل. شايفين ايه هنا؟ ايه ده؟ was is this؟ ما هذا؟ اللي موجود؟ das ist die Küche. das ist die Küche. die Küche bedeutet was؟ ده ايه ده؟ ده موجود عندي هنا ايه؟ مطبخ. موجود مطبخ. جميل قوي. Und was ist das؟ ايه اللي هنا ده؟ das Bad. das Bad. Und was ist das؟ ده ايه ده؟ في هنا ايه؟ في هنا سرير اهو. was ist das؟ das Schlafzimmer. Und was ist das؟ ja hier. der Balkon. der Balkon. und hier. إذا إذا كنبه وتلفزيون. تبقى إيه دي؟ was ist das؟ das Wohnzimmer. das Wohnzimmer. und was ist das؟ wo ist hier؟ Wo ist hier? Was ist das? Das ist das Wohnzimmer. Das ist das Wohnzimmer. Was ist das? Das ist der Flur. Und was ist das? Das ist die Garage. Ja, Garage. أهو عربية يبقى ده مكان اسمه دي Garage. Und der Flur. der Flur اللي هو زي بالعربي كده عندنا بنقول ايه؟ الطرق. تمام. طيب انا عندي يا اولاد في اللغه الالمانيه in Deutschen haben wir drei Artikel. drei Artikel. ايه هي الدغاي ارتيكل اللي عندي؟ انا عندي حاجه اسمها der und das und die. das دي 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 بالظبط زي عندي حاجة اسمها في اللغة الإنجليزية دي دي بنقول عليها ذا. يعني إيه؟ أدوات المعرفة متقسمة عندي في الألماني لمذكر ماسكولين نيوترال داس محايد فيمينين دي مؤنث. يعني متقسمة عندي لثلاث أنواع. جميل قوي. طيب إحنا دلوقتي بنقول دي بالكون يبقى أوتوماتيك كده دي بالكون دي إيه؟ ماسكولين. دي بالكون ماسكولين. طيب داس باد. داس باد ده نيوترال. دي كوشي يعني المطبخ بتاعي ده إيه؟ ها مؤنث فيمينين. طيب أنا مديني هنا الكلمات بتاعتي والمفروض احنا هنشوف اماكن اللي هنحطها فيها. was ist او wo. was ist ايه ده؟ wo wo يا. طيب انا عندي حالا اهو was ist das اللي موجود فيه الحوض والمطبخ. المطبخ فيه عندي ايه؟ الحوض والبوتاجاز. دي اسمها ايه؟ دي كوشي. دي كوشي. جميل. طيب اما اجي هنا أقول
فاس بغيتك اهو فاس استداس فاس استداس اها برافو داس شلافت سيما داس شلافت سيما ها und was ist das was ist das Wohnzimmer ja gut das Wohnzimmer und wo ist der Flur wo ist der Flur aha wo ist der Flur hier hier und wo ist das Bad auch. Aha, hier. Ja, dann. Wo ist die Toilette? Die Toilette. Die Toilette. Il fahr eben il Bad und Toilette. Il Bad fi il Hod عندي وفي البانيو. لكن il Toilette, Toilette فقط. Il Toilette فقط. Wo ist die Toilette? Dort. Dort. Dort, هناك. Wo ist das Bad? Aha, hier. Hier. يبقى أنا كمان عندي أنا أقدر أجاوب بwo بإيه؟ Dort, هناك und hier. هنا. هنا وهناك. طب جميل قوي. أنا عندي حاجة تانية هنشوفها مع بعض. دلوقتي ده هورن هنسمعه مع بعض وبعد ما هنسمعه هقول لكم ايه المطلوب مني بالظبط. Schritt A, A2. Sagen Sie mal, ist hier auch eine Küche? Ja, natürlich. Die Küche ist dort. Schritt A, A2. Sagen Sie mal, ist hier auch eine Küche? Ja, natürlich. Die Küche ist dort. هنا هي بتقول له ايه؟ Sagen Sie mal. قل لي حضرتك. بيكون هنا بردك ايضا auch eine Küche. ام قايل لها ايه؟ Ja, natürlich. دي كوشي است دوخت يعني ايه؟ يعني بتقول له هنا بيكون في مطبخ قال لها يا طبعا دي كوشي است دوخت المطبخ هناك هناك يبقى انا كده فهمت ان انا لو جيت اسال واقول فو است دي كوشي دوخت دوخت طيب هي auch eine Küche هي auch eine Küche طيب جميل قوي انا هنا ايه المفروض هنشيل ايه انا عايزه اشيل بقى ونعمل بدل دي كوشي دي كوشي دي ابدا استخدم الكلمات اللي عندي موجوده كل الكلمات دي طيب الكلمات اللي قدامي اهي اربايت سيما ها مين هيعملها تمام ها يلا است هي auch eine Toilette ist hier auch eine Toilette ja natürlich die Toilette ist dort ja sagen Sie mal ist hier auch ein Kinderzimmer ja natürlich das Kinderzimmer ist dort. Genie, dann. Sagen Sie mal, ist hier auch ein Balkon? Ja, natürlich. Der Balkon ist dort. ناخد بالنا من ايه بقى؟ ان انا هنا
عندي الانتي فينتر ارتيكل بتاعتي ايني. حشلنا الايني حطينا بدلها ايه؟ ها ايني، برافو، حطينا بدلها دي. يعني انا اقدر بدل الدي نحط اين وبدل الاين نحط دي. طيب نفتكر مع بعض الاين دي اللي كانت ايه واخدينها قبل كده؟ الاين دي بنقول اندفينتر ارتيكل. طيب اللي هي ايه؟ اللي هي عندي زي ا وان، ادوات نكره. جميل، بس انا عندي في الالماني عندنا ان انا لكل اداه معرفه اداه نكره. يعني الديفينتر ارتيكل عندي للدير ها اين، طيب للدس اين، طب للدي. انا لازم اكون حافظه ومذاكره جدا الديفينتر ارتيكل اللي عندي. جميل، ممكن نشوف حاجه ثانيه. دلوقتي انا قاعده في البيت وعايزه ابدا اعمل مقارنات ووصف وحاجات كتيره للاشياء اللي عندي في البيت، ازاي اقدر اعملها؟ يعني ازاي اقدر اقول لا ده المطبخ كبير، لا ده صغير، لا ده الشقه الثانيه كبيره، لا ازاي نقدر نعمل الكلام ده مع بعض؟ طب wie kann man den Gehweg mit ein anderer vergleichen؟ wie kann man den Gehweg mit ein anderer vergleichen؟ عشان اقدر اعمل ده لازم نتعلم ايه مع بعض؟ تعالوا نشوف كده حاجه اسمها ادجكتيف. ايه الادجكتيف؟ الادجكتيف اللي هي الصفات. طيب نوي الت، نوي الت، طب يعني ايه نوي الت؟ تعالوا نشوف كده ده ايه؟ ايه رايكم فيه ده؟ ها ايه رايكم في البيت ده؟ يا جديد ولا ايه؟ اها Das ist neu. Die Wohnung ist neu. Neu يعني جديد. طيب العكس بتاعها ايه؟ ايه هو الجيجن تايل اللي عندي لها؟ تعالوا نشوف اهو. ايه رأيكم؟ يبقى ده اسمه ايه؟ يا زي جود الت. يبقى انا عندي هنا نوي وعندي الت. عندي نوي وعندي الت. جميل. هنا ايه ده؟ الفلوس دي كتيرة قوي. كام كام كام؟ 500 500 يا اون ذا هير. It's same euro. طيب يعني ايه؟ وهنا في ايه؟ طيب انا كده بتكلم عن البرايس. جميل قوي. بيليش يعني رخيص. Was kostet das Haus؟ Was kostet das؟ oder Was kostet das Haus؟ It's 10 Euro. Ja, das ist billig. Billig. Aber Was kostet das Haus? 500 Euro? Das ist so teuer. Teuer يعني غالي. جميل. هل دونكل، هل دونكل، واس بيدويتت هل اون دونكل؟ يا دير فلور است هل، دير فلور است هل. ايا است نيشت دونكل. ايه ده يا دي فلوة استهل. بصوا هل عامل ازاي؟ طب تعالوا نشوف الدونكل. اها دي فلوة است دونكل. الفرق ان هل عندي دي اهي منور مضيء، ابا دونكل نشتهل مظلم. ومن هنا نقدر نقول ان انا ممكن استخدم عكس الصفة الجيجن، عكس الصفة انها تديني المعنى، وممكن استخدم ايه كمان؟ انفي الصفة اللي معاني. يعني انا عندي دونكل اهي. جميل قوي دونكل. طيب انا عايزة اقول لا مش ضلمة، مش ضلمة، يبقى انا هستخدم ايه؟ نيشت دونكل. يعني انا بدل ما اقول دير فلور است هيل اقدر اقول
ist nicht dunkel. Ist nicht dunkel. يبقى أنا هنا استخدمتها بعكسها. استخدمت بمنافي نيشت. استخدمت كلمة نيشت. طيب لو جيت قلت der Flur ist nicht dunkel. ist nicht dunkel. يبقى أنا إيه؟ يبقى الطرقة بتاعتي الممر بتاعي ده ماله منور. مش دونكل. نيشت دونكل. يا طيب. ناخد بالنا من نقطة جميلة قوي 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 ومهمة جدا جدا جدا. أنا عندي دلوقتي قلت إيه؟ ديا فلور. أمال إيه البرونومين ده؟ اسمه إيه البرونومين ده؟ برونومين يعني الضمير اللي هو إيه. إيه ده اللي هو زي إيه يا ولاد؟ ها؟ إيه ده؟ فاكرين خدناه السنة اللي فاتت؟ قلنا إيه؟ على إير دي. إير دي ضمير للمذكر. ضمير للمذكر زي هي. طب انا اقدر اعمل ايه؟ اقدر استبعد ديا فلور الاسم اللي عندي ده واحط مكانه ايه؟ ايه. يبقى انا استخدمت ايه اشطط ديا فلور. استخدمت ايه بدل الفلور. تمام؟ ونفس المعنى. طب معنى كده ان انا يا ترى هل ديا فلور ده ان انا اقدر اعملها في الكلمات كلها؟ ايوه نقدر نعملها، بس لازم ومهم جدا نعرف الادوات بتاعتي. يعني ايه الادوات بتاعتي؟ يعني انا عندي داس فون اتسيمر. داس فون اتسيمر هقدر اغيرها بايه؟ ها داس فون اتسيمر هنشيلها ونحط ايه؟ ها اس. برافو. اس است هل. لو جينا هنا رجعنا تاني نشوف مع بعض اهو. ايه رايكم ده ممكن ايه؟ شايفينه ايه؟ ها داس هاوس مالو است نوي. طب اقدر اقول ايه تاني؟ ايس است نوي. ابا هي اس است الت. اس است الت. يبقى انا اقدر استخدم ده في الوصف بتاعي للبيوت. طيب برايت برايت شمال. برايت شمال. فاس بدويتت برايت برايت. ها برايت واسع واسع. شمال ها ضيق. شمال ضيق. جميل قوي. طيب نقول ايه كمان عندي؟ شين شين هسلش. شين هسلش. شون يعني ايه؟ يعني جميل. هسلش هسلش. ها شون نيشت شون يعني هسلش. مش احنا قلنا ان احنا نقدر نستخدم الشون الصفة اجيب اعكسها بايه؟ بنيشت. يعني مثلا نقول دي فراو است شون. السيدة جميلة. طب اقدر اقول عايزة اقول وحشة قبيحة هقول ايه؟ دي فراو است نيشت شون. نيشت شين. طب ده بالنسبة للأدجكتيف. طيب ما احنا ممكن كمان نستخدم حاجة جميلة قوي اسمها ايه؟ دي فابن. دي فابن يعني ايه دي فابن؟ هنشوف ونعرف. ايه ده؟ اها غود. دي فابن. دي فارن يعني الألوان. عندي الألوان غوت أهو غوت جلب جلب. يا جلب. بلاو بلاو. براون براون. غراو غراو. شفاص شفاص. اوه ايه ده بقى؟ ايه ده؟ ها كل الالوان في نفس المكان تبقى اسمها ايه؟ بونت بونت ملون بونت. يبقى انا عندي دي فابن غوت جلب بلاو براون غراو شفاص بونت. ايه
رأيكم في البيت؟ إيه رأيكم في إيه ده؟ بونت، جلب، يا كلاو، براون، جفلت مير، جفلت مير، دي وونونج جفلت مير، دي وونونج جفلت مير، das Sofa gefällt mir. Das Sofa gefällt mir. Die Stühle gefallen mir. Die Stühle gefallen mir. عايزين نعرف هنا حاجة مهمة قوي اللي هي أما تيجي تسأل عن رأي حد في حاجة. أنا مثلا عايزة أقول لكم يا حبايبي في gefällt euch die Wohnung. في gefällt euch die Wohnung. إيه رأيكم في البيت ده؟ عجبكم؟ حلو ولا مش حلو؟ إزاي أقدر أقولها؟ يبقى أنا عندي سؤال جديد. فعل اسمه هنا gefällt. gefallen gefällt. في gefällt euch die Wohnung. في gefällt euch die Wohnung. Die Wohnung gefällt mir. Die Wohnung gefällt mir. Die Wohnung gefällt mir. Ja. المنزل ده عاجبني. طيب عايزه اقول بقى الزوفا دي يعني ايه زوفا؟ ها؟ برافو كنبه اهي. ده زوفا جيفلت ميا. جيفلت زوفا كنبه واحده. جيفلت اها زنجولار. زنجولار. طيب دي شتوله جيفالي ميا. دي شتوله جيفالي ميا. شتوله. ايس اتسفاي. يا كتيره اكتر اهو. دغاي يا يبقى بلورال gefallen mir. بلورال gefallen mir. دي شتيله gefallen mir. ده زوفا gefällt mir. يعني لما هاجي هتكلم عن حاجه واحده عجباني هستخدم gefällt mir. طب عندي حاجات كتيره جمع gefallen mir. يبقى سنجولار gefällt mir. ابا بلورال gefallen mir. طيب زي هنا ايه ده؟ Was ist das? Was sehen Sie? Was sehen Sie hier? Frau, ein Mann, jetzt. Okay. هنسمع مع بعض وهنرتب الديالوج ده. ده ديالوج حوار ما بين ein Frau und ein Mann. مين دول؟ هنشوف. طب تعالوا اودنن زي هيرن زي دان اند فرغلايشن زي. احنا لسه متكلمين مع بعض يعني ايه فرغلايشن زي؟ هنقارن فرغلايشن زي. هيقارن هنا في البيت. هي هنا هنشوف الست دي اللي هيخلي فيه فرغلايشن. هنسمع ونرتب مع بعض. شريط بي بي 1 نا وي gefällt dir meine Wohnung؟ Die Wohnung gefällt mir sehr gut, Corinna. Sie ist wirklich sehr schön. Oh, danke. Aber sie ist leider auch sehr teuer. Meine Wohnung in Helsinki ist nicht so schön, aber sie ist billig. Noch einmal? Schritt B, B1. Na, wie gefällt dir meine Wohnung? Die Wohnung gefällt mir sehr gut, Corinna. Sie ist wirklich sehr schön. Oh, danke. Aber sie ist leider auch sehr teuer. Meine Wohnung in Helsinki ist nicht so schön, aber sie ist billig. Ha, dann, wir werden nehmen sie. Corinna und ein Freund. Sag ich da? Dann, هو اللي هي بتقول ايه? Na, wie gefällt dir meine Wohnung? Wie gefällt dir meine Wohnung? يبقى ها أول حاجة دي gefällt dir meine Wohnung قال لها إيه؟ ها دي Wohnung gefällt mir sehr gut. يعني أنا هنا ده بقى حاجة حلوة ولا وحشة؟ طبعا حاجة جميلة. قال لها gefällt mir sehr gut عجبني جدا يا كورينا. Sie ist wirklich sehr schön. Sie ist wirklich sehr schön. يعني حقيقي حلوة جميلة. هي مين اللي زي؟ إحنا لسه قايلينها
ده البرونومين ده اشتط ايه؟ برونومين ده اشتط نومين اللي هو ايه؟ دي فونونج. دي فونونج انا استخدمت بدل ما اقعد اعيد بقى وازيد واقول دي فونونج است فيركليس زير شين، لا قال لك دي حاجه جميله قوي انت تقدر في التقالب دي فونونج. خلاص قلناها مره ما نعيدهاش، نعوض عنها بالضمير المناسب بتاعي. معنى كده ان احنا قلنا لازم نبقى عارفين الضمائر، يبقى رقم اتنين عندي ايه؟ دي فونونج جيفلت ميا زير جود كورينا زي است فيركليش زير شين. طب قال لها ايه كمان؟ ها الحوار تاني، قالت له او دانكي ابر زي است لايدر او زير تويو، ابر زي است لايدر او زير تويو، ودي شكرا جدا بس دي للاسف ايضا غاليه قوي زير تويو. زير تويو غاليه جدا. أم قال لها إيه؟ ماين فونونج إن هلسنجي إست زو نيشت زو شين، ما كانتش حلوة. أبر زي إست بيلش، زي إست بيلش، ونفس الموضوع. يبقى إحنا استخدمنا تاني، عوضنا بدل دي فونونج في الكلام بزي إست، وكمان استخدمنا نيشت، إن أنا نيشت شين، نيشت زو شين، اللي هي ممكن أقول إيه؟ شين. هيسليش هيسليش هيسليش. اوكي جميل. طيب احنا هنا نفكركم مع بعض، ديا ديا اللي هي ماسكولين اللي نقدر نقول ايه؟ داس. ها برافو، داس نيوترال، اس دي فيمينين زي. طيب في تمرين صغير كده، ايفنج صغير نعمله مع بعض. جنزن زي بوغونومي إيه إزي. عندي هنا هنكمل مع بعض، هنشوف إيه اللي مكان إيه. أهو داس باد إست. ها ممكن هنا هحط أي صفة، داس باد إست غوس ودا كلاين مثلا، داس زوم بايشبيل، داس باد إست كلاين. طيب بدل داس باد هستخدم ايه؟ اشتاد داس باد ايه؟ اشتاد داس باد. ممكن نستخدم ايه؟ برافو، اس اس است كلاين، اس است كلاين. طيب جميل، دي كيشه است. ها دي كيشه است غوس. طيب بدل دي كيشه اشتاد دي كيشه، ها زي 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 است غوس. زي غوت كيا دي فلوا است، دي فلوا است دي، يبقى ايه؟ دي فلوا است شين وده هل، يبقى ايه؟ است هل. طب عايزه انفي، استخدم النفي عندي هنا بايه؟ انفي الصفه بايه؟ لازم نبقى عارفين ان انا اقدر انفي الصفه بنشت. Der Flur ist nicht schön, nicht hell. Aha, was ist das? Wehne? Ja, was seht ihr? Schäfin eh? Das Badezimmer. Das Badezimmer. Und wer sind sie? Wer sind sie? Mindur. Wer sind Sie? طيب هنشوف. اها ده ايه ده؟ ده ناس بتسأل هنا عندي، بتشوف الحمام وبيقولوا رأيهم. راجل اهو عندي، الراجل ده بيوريهم البيت. طب البيت ده فيه الحمام ده، هو عايز يقول لهم ايه رأيكم فيه؟ طب يعني هنا هنتكلم عن ايه؟ عن جفالن ولا ميس فالن؟ يا جفالن. هنشوف مع بعض. في جفلت اينن ميني فونونج، في جفلت اينن ميني فونونج. رأيك حضرتك ايه في رأي حضرتك ايه في البيت ده؟ رأي حضرتك ايه؟ فاس باست فيلن زي اوز، ايه المناسب بقى هنا؟ لسه التمرين اللي عاملينه الصغير ده هنستخدمه هنا برضو، اللي هو
هنشيل النومن ونعوض عنه بإيه؟ بالضمير المناسب der, das, die. طيب wie gefällt Ihnen, wie gefällt Ihnen das ولا der ولا die؟ ها Wohnzimmer, sehr gut. طيب هنا كمل es ist sehr hell. Es ist sehr hell. Wie gefällt Ihnen Küche? Wie gefällt Ihnen Küche? يبقى wie gefällt Ihnen die Küche? طيب أرجع أقول die Küche ist klein ولا هنقول إيه؟ Sie Küche, sie ist klein. وشلت Küche خالص. Sie ist klein. Wie gefällt Ihnen Bad? Bad ها؟ Das Bad. جميل. Es ist ein bisschen dunkel. يعني ايه bisschen dunkel؟ ضلمة إلى حد ما. تمام؟ Wie gefällt Ihnen Schlafzimmer? Das Schlafzimmer. Es ist sehr schön. Wie gefällt Ihnen Balkon? Wie gefällt Ihnen Balkon? Ha? Balkon? Der Balkon. Ist sehr breit. Wie gefällt Ihnen Flur? Der Flur. Oh, ist sehr lang. Wie gefällt Ihnen Kinderzimmer? Ja, Kinderzimmer auch das. يبقى wie gefällt Ihnen das Kinderzimmer? Es ist groß. Wie gefällt Ihnen Wohnung? Die Wohnung. Sehr gut. Sie ist sehr schön. يبقى كده احنا النقطة دي استوعبناها كويس وفهمنا إن أنا عندي أسماء لها أدوات معينة لازم أبقى حافظها ومذاكرها جدا جدا. Der, das, die وبنعوض عنها الزي يعني البرونومين المناسب بتاعي der, das, es, die, sie. ننتقل للنقطة الثانية. أها إيه ده؟ يا إيه دول؟ طبعا دول موجودين في كل بيت عندنا، إيه دول؟ بنقول عليهم إيه بالألماني؟ واو إلكترو جريتي، إلكترو جريتي. فاس بتويتت إلكترو جريتي؟ ها أهي هي دي الإلكترو جريتي. يا der Herd، der Herd البوتاجاز، der Herd، der Kühlschrank، der Kühlschrank اللي بنغسل فيها كلنا اهي، دي واش ماشينة، دي واش ماشينة، دي واش ماشينة، und spül ماشينة، دي spül ماشينة، غسالة المواعين أو الأطباق. طيب يبقى دي هارد، دي كيرشرانك، دي واش ماشينة، دي كده بنقول عليها إيه؟ إلكترو جريتل، إلكترو جريتل، تمام؟ طيب هيبقى في إلكترو جريتل ومفيش موبل؟ دي موبل، واس بيدويتت موبل؟ دي موبل، تمام؟ أهي هي دي موبل، يا؟ وقريبة جدا جدا من الكلمات بتاعتنا الموبل اللي هي الموبيليا أو الأساس. دي كومودي، دي كومودي، أوند فاس كومودي أهي الكومودينو بتاعتي. دير شرانك، دير شرانك، يا دير شرايبتيش، شرايبتيش. دي أند داس زوفا، داس زوفا، داس زوفا، فاس إز داس؟ داس زوفا. Was ist das? Das ist das Sofa. Ist هنا ها؟ Ja, das ist Sofa. Der Tisch. Der Tisch. Der. Was ist das? Das ist der Tisch. الترابيزة. طيب المكتبة بتاعتي الأرفف نفسها بنقول عليها إيه؟ الأرفف اللي بنحط عليها الكتب. Das Bücherregal. Das Bücherregal. Aha, das Bett. Das Bett.
der Sisel. Der Sisel, اللي هو الكرسي ده اللي في ايدين ده نقول عليه Sisel. يا der Stuhl. Der Stuhl. Der Stuhl. الكرسي العادي خالص اللي من هو الخشب ده اللي من غير ايدين. Der Stuhl. هنا ده بتاع الصالون او الانتريه. ابر ده بنحطه فين ده؟ ها بنلاقيه فين؟ في السفرة، في كراسي السفرة، في كرسي الخشب في المدرسة. Der Stuhl. هنا تيبش. Der Tisch. السجادة. Der Tisch. وهرجع تاني أعيد إن أنا لازم الأرتيكل ده لازم أبقى عارفة أرتيكل كل اسم أبقى مذاكره كويس جدا. طيب هنا بقى إيه اللي حصل ده؟ اللخبطة دي بقى. أنا هنا عايز مني Was ist؟ ها؟ Was ist das؟ Was ist das؟ طيب Möbel Elektro Geräte. هنطلع الموبل لوحدهم والكترو جريتي لوحدها. الكترو جريتي لوحدها. طيب ده شرنك، ها حطيتها اهو في الموبل. طب ايه نطلع ايه تاني موجود عندي من الكلمات هنا؟ الفورتشوبس عندي اهي، اللي موجود عندي واخدينه، ها طيب الشرنك موجود عندي، ها برافو برافو. ادي داز بيت، يا داز بيت. جميل. ايه كمان في الموبل؟ ها داس زوفا، داس زوفا الكنبة. جميل. طب ايه كمان موجودة عندي؟ دي فرنزيا. دي فرنزيا الكترو جريتي. بس بدوت فرنزيا اللي بتشوف فيه التمثيليات التلفزيون. فرنزيا يا اون ذا فاس اوخ، ها باد دي بادي فاني. دي بادي فاني. البادي فاني البانيو اهو. بادي فاني. البادي فاني هنحطه فين؟ داس دي بادي فاني هنحطه طبعا في الموبيل. داس فاش بيكن. داس فاش بيكن هيتحط فين؟ الكترو جريت وده موبيل. يا ريشتش الكترو داس فاش بيكن هي موبيل. يا اند فاس او فاش ماشينه. دي فاش ماشينه. الفاش ماشينه فين؟ فو، ها فو است. يا فو است فاش ماشينه. ندور ندور فو است. اها هي نمر ديبه. هي واش ماشينه است. هي دي واش ماشينه است. هي زي است. هي زي است. هي زي غود. طب فو است ديرتش. فو است ديرتش. ديرتش است هي. اما ديرتش موبل او دا الكترو جريتي. يا زي غوت مبل ديرتش. يا اون واس او دي لامبي. دي لامبي هي دي لامبي الكترو جريتي. دي لامبي يا سينغولا وبلو راب. أنا كل اللي إحنا اتكلمنا فيه قلنا زينجولار، ديا والدس والدي. أبر دي تسفاي أي حاجة عندي اتنين تبقى كده هنا هنحطها زينجولار ولا بلورال؟ طبعا بلورال. طيب هل للبلورال قاعدة ثابتة في اللغة الألمانية؟ لا لا، لازم نحفظها لازم نحفظها. طيب أنا عندي ديا شتول. دي شتيلي. دي شتيلي. دي شرانك. سفاي شرينكي. سفاي شرينكي. دي تيش. سفاي تيشي. سفاي تيشي. دي لامبي. دي لامبي. دي لامبي. داس بيت. دي بيتن. دي بيتن. داس زوفا. يا زوفاس. دي زوفاس. دي ميبل. دي ميبل. وننتبه قوي بقى هنا ان انا عندي كلمة ميبل دايما بلورال، ما بيجيش ابدا منها المفرد. طيب هو ده هيفيدني في ايه؟ دلوقتي لو انا عايز اسألك اقول لك جيفلت ديا ديا شتول، ها جيفلت ديا ديا شتول يعجبك الكرسي؟ انت هتقول لي ايه؟ يا جيفلت ميا زي جوت اوضة ناين. طب لو جيت اتكلم عن زوفاس، زوفاس لامبن تيشي
Schränke, Stühle, Möbel, Betten. ينفع أقول gefällt? Nein, falsch. Warum? Das ist hier Singular. Aber Stühle, Schränke, Tische, das hier Plural. هنا ده جمع. جمع دايما gefallen. Stühle gefallen. Schränke gefallen. Tische gefallen. Ja? Geht es? Zahlen. Hören Sie und sprechen Sie nach. طبعا دي الأعداد بتاعتنا هنسمعها مع بعض ولازم نذاكرها كويس جدا عشان نقدر واحنا بنشتري نقول السعر بتاعي صح والعدد كمان صح هنسمع مع بعض. Schritt D, D1. 100. نقول مع بعض. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000. 10.000. 100.000. 1 Million. Ja? Lesen Sie Text. Ergänzen Sie dann die Tabelle. هنقرا التكست ده مع بعضه وهنشوف التابيلي بتاعتي نكملها ازاي مع بعض. طيب احنا واحنا بنقرا اي تكست لازم ابقى انا كده مركز ان انا بطلع المعلومات المهمه، عيني بتيجي على التكست كله اطلع منه المعلومات المهمه. طيب انا هنا ايه المعلومات المهمه اللي عندي؟ هنشوف. So ist meine Wohnung wirklich. Meine Wohnung ist 75 Quadratmeter groß und kostet 350 Euro Miete im Monat. Was bedeutet Miete? Miete. Ja, الإيجار بتاعه تكلفته 350 يورو im Monat, في الشهر. Dazu kommen ungefähr 100 Euro neben Kosten. Neben Kosten. Was bedeutet auch neben Kosten? Neben Kosten التكلفة بتاعتي اللي هي بنقول عليها الجانبية اللي بندفعها جنب الإيجار. طيب ich habe keinen Garten, nur einen Balkon, der ist groß. Nur einen Balkon, der ist groß. Meine Frau, meine Kinder und ich haben dort alle Platz. Aha, ja. Wir frühstücken oft dort. Wir haben nur ein Badezimmer mit Toilette. Das finde ich nicht praktisch. Nicht praktisch. Im Schlafzimmer sind alle Schränke braun. Es ist sehr dunkel und gefällt mir nicht. Aber das Kinderzimmer ist groß und hell. Meine drei Kinder können hier schön spielen. Das Wohnzimmer ist klein. Der Esstisch mit Stühlen steht in der Küche. Leider, sie ist groß. Im Wohnzimmer steht nur ein Sofa, der Fernseher und ein kleiner Tisch. Tag. احنا قلنا ايه الكلمات الغريبه اللي عندي هنا زي نيبل كوستن قلناها اللي هي المصاريف الجانبيه اللي احنا بندفعها جنب الايجار بتاعنا الميت قيمه الايجار بتاعي في الشهر قد ايه ونجفير تقريبا يعني فاس اوخ هي براكتش يعني عملي مش تبغاكتش مش عملي تمام Was auch
was auch, aha, ja, das ist Tisch mit Stühlen steht in der Küche. يعني steht محطوطة في المطبخ بتاعي. أوكي؟ طيب إحنا دلوقتي قرينا. أنا عايزة كده تقول لي دلوقتي الميتة عندي قد إيه؟ طيب يعني إيه؟ زو إست ماين فونونج فيركش. زو إست ماين فونونج فيركش. يا منزل ده منزلي الحقيقي. يعني معنى كده إن في منزل تاني تراوم هاوس. منزل الأحلام. منزل الأحلام. أنا عندي فونونج فيركش وعندي تراوم هاوس. طب لو إحنا جينا نتكلم على الميت الحقيقي عندي إيه؟ ها؟ برافو يا ايم فيير 150 ميت نيبن كوستن ده الفونوج اللي بنتكلم فيه أمال تراوم هاوس يا تراوم هاوس ايم 100 اورو طيب الجارتن في التكست قلنا ها كاين جارتن مفيش طب في التراوم هاوس كلاين صغير طيب نيجي شلافت سيما في الفونونج ميبل زنت برا زند براون دونكل اها طب التراوم هاوس كلاين ميبل زند فايس هو هنا في الحقيقي الموبيليا بتاعته او الاساس بتاعه لونه براون لكن هو منزل الاحلام ايه تراوم هاوس بيحلم تكون فايس هيل وفيها هيل طبعا مضيئه وفيها بلكون اللي هي البلكونه طيب الكيندر سيما في تراوم هاوس ما مش عايز كندر سيما ما فيش الفونونج جوس علي سكرار يا جيتست هورن اتسوزامن ليد هورن اتسوزامن اي ليد هنسمع مع بعض اغنية جميلة جدا هنتعلم من خلالها النطق الصحيح للكلمات نتدرب عليها في البيت ونحفظها تبقى حاجة جميلة قوي لتقويتنا في اللغة Hallo. Hallo, guten Tag. Kommen Sie. Bitte, kommen Sie. So, sehen Sie mal. Hier ist die Küche. Das ist die Küche. Die Küche ist sehr klein. Die Küche ist sehr klein und leider ziemlich dunkel. So, und jetzt hier das Wohnzimmer. Das ist das Wohnzimmer. Das Wohnzimmer ist groß. Das Wohnzimmer ist groß und es ist sehr hell. So, kommen Sie, sehen Sie mal, hier ist das Schlafzimmer. Das ist das Schlafzimmer. Das Schlafzimmer ist schön. Das Schlafzimmer ist schön und es ist sehr ruhig. Die Wohnung ist doch schön, nicht? Kommen Sie, sehen Sie mal. Das ist das Haus. Das Haus ist sehr groß. Das Haus ist sehr groß, aber es ist teuer. So. Na, was sagen Sie? Das ist doch alles sehr, sehr schön, nicht? Ah, hallo. Hallo, guten Tag. Kommen Sie. Bitte, kommen Sie. So, sehen Sie mal. Hier ist die Küche. Das ist die Küche. Die Küche ist sehr klein. Die Küche ist sehr klein und leider ziemlich dunkel. So, und jetzt hier das Wohnzimmer. Das ist das Wohnzimmer.
Das Wohnzimmer ist groß. Das Wohnzimmer ist groß und es ist sehr hell. So, kommen Sie. Sehen Sie mal, hier ist das Schlafzimmer. Das ist das Schlafzimmer. Das Schlafzimmer ist schön. Das Schlafzimmer ist schön und es ist sehr ruhig. Die Wohnung ist doch schön, nicht? Kommen Sie, sehen Sie mal. Das ist das Haus. Das Haus ist sehr groß. Das Haus ist sehr groß, aber es ist teuer. So, na was sagen Sie? Das ist doch alles sehr, sehr schön, nicht?